موقف معسكر في تونس، الصراحة معسكرنا 20 يوم يطول. كابتن عماد كان، الله يذكره بالخير، ياخذ موبايلاتنا 15 يوم، يعطينا باليوم ساعه. هاي ال 15 يوم من ياخذ الموبايلات وين نروح؟ اللاعبين يلتمون بغرفه، منتجع اشكبره بوقتها، منتجع كبير، فاللاعبين ملتمين بغرفه: رزاق، عباس كريم، علالي، حيدر عبد الكريم، كاظم رعد، حسين صادق، فملتمين بغرفه واحده، يسولفون، يتناقشون، يشاقون. فجيت جبت الطفايه مال حريق، انا ما ادري بهاي مال الصوت بالفنادق. من تعلق مال الطفايه مال الحريق مال الاسعاف. يصير صوت، إيه. صوت قوي بالفندق. عبالهم انفجار، حريق صار. حريق، اي شيء. انا ما مصدق، فتحت الباب عليهم، هم قاعدين. ورشيت عليهم. واطب لك بيهم جول، هو صوت قوي، دخل تراب ابيض طلع عليهم. قال لك راح صار انفجار وتونس. الفندق ماكو هيك، الفندق وي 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 وي. حسين حسن رجع الغرفة نام. كانك ما تدري. ولا اني ولا هاي. جوني مدربين وجههم اصفر جوي. كابتن حسن، الله يذكره بالخير، جاني قال: حسين، انت ايش سويت؟ تدري بيه بس انا الشاقة بالفريق، هو سوى هاي السوالف. فاجى علي من حسين حسن، فقال لي: هاي انت اكيد؟ قلت له: والله كابتن مو انا من هاي السوالف. قال: ارجع الكاميرات. قلت له: كابتن شو ترجع الكاميرات؟ هاي انا بعد. رجعت نمت. اي، رجعت الصراحه، بس موقف مين ينسى هذا وقتها. حتى الفندق غرمونا، غرموا الكادر كله. غرموكم. اي، غرمونا الصراحه. زين، بمصر شو مسوي؟ هاي مصر مين قال لك يا عباس؟ خلينا نقول بعدين نقول لك منو، بس قل لي مصر شو مسوي؟ بمصر انا وعباس الكوتش. إيه. تحياتنا لعباس كريم، حارس عباس مرمى كريم. نادي الشرطة. نادي الشرطة. عباس الكوتش انا وياه مثل اخوان، باي معسكر انا وياه بالغرفة، ماكو ما يعبر هذا المعسكر ابد، انا وياه بالغرفة، انا وياه بالغرفة. بمصر مثل ما تقول انا من المحمودية، تحياتنا لأهل المحمودية. تحياتنا اكيد لاهل المحمودية. انا من المحمودية ورحت لمصر، وهو السفر لي شوي متفاجئ الصراحة. رحنا منتجع عالم ثاني صراحة. انا وعباس القوشي قاعد نتصفن على بنات، فقاعدين نباوع نباوع نباوع، لقينا كابتن حسان جوا يباوع عينه هيك واحنا صافنين، هو جوانا وهنا اشخاص وهنا هو كابتن حسان، احنا نباوع هيك، فكابتن حسان اجانا. حسان تركي. حسان. تحياتنا. تركي، تحياتنا له. كابتن حسان صعد لنا ويصيح علينا ويسب، يرزل يرزل على مود من؟ على مودك انت. هالشيء هذا غلط وهاي السوالف. بعدين مرور الوقت احنا عرفنا هالشيء غلط صح، فضلينا صافين احنا، انا وعباس صافين، واحد يسولف على الثاني، فما جاء علي. انا طبيت الغرفة بوقت، طبيت الحمام، سديت الحمام علي على مود ما توقع رزاله براس براس السيل. عباس. توقع براس السيل، براس عباس العفو. وجا كابتن حسان دق الباب قوي، انا دريت فيه السالفه، السالفة فيها غش. انا قلت لعباس: عطب الحمام. قال: وين حسين؟ قلت له: عطب الحمام. طبيت الحمام، سديت الباب عليه. عباس فتح الباب، استلم الرزاله، اكلها له، اكلها وحده، وعيب هاي السوالف وهيج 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 وهيج. شد بعد المدرب اذا رزل واحد ينزل عليه دوسة ونص. وراها عباس سوى؟ عباس هم ما يسكت ها. وراها عباس طبعا ما يسكت. عباس ضمها ضمها بقلبه، قعد بالغرفه، ضمها ضمها. وراها جانا كابتن معن جميل، سوى محاضرة ويا الحراس ثلاثتنا، قال: الله ما يجرحكم، بس الحراس انتم سويتوا له هوسه، شو اسوي لكم؟ قال عباس: بابا شو اسوي لك؟ ما تدري شو اسوي لك؟ ما تقعد. عباس قال: بس اقعد راحة، انت بيتكم في باب الشرجي ومن هاي السوالف، باب الشرجي معروفة الواته وهاي. فقالت من باب الشرجي وهاي. قال: كابتن انا شعري هذا حسين تجي بس علي رزالة دائما، هو يسويها انا اسويها، توقع براس عباس، توقع براس عباس. وبعد عباس كل رزاله هو ماكله خطيه. بس هو هم ضاب لك وحده كان. ضام لي؟ لا، ما اتذكر، ما اظن. يعني ما رد لك اياها؟ لا لا، ما رد لي اياها والله. يعني ما يقدر لك العاد. لا، وين يقدر لي؟